كما شفتوا في العنوان وفي لا مينياتور. هذا الفيديو رقم 10 في الفورماسيون دو ميتري دو فيراياج، والفيديو رقم 14 في الفورماسيون دو ميتري اون جينيرال. في هذا الفيديو ارتأيت انني نسبقكم، بويسك اننا الحمد لله ديطاينا في لي فيديو اللي قبل كيفاش نحسبوا في ميتري دو فيراياج ديال لي بوتر، باش ناكسيليري شويه في الفورماسيون، حيت مازال تابعني فيديوهات اللي غادي ندير فيهم كيفاش تعمر دوفي، كيفاش تحسب دوفي بور لي سورتو بور لي زونتربريز. دونك ارتأيت انني نحسب قبل ما نبدا نسجل الفيديو. حسبت هاد لي بوتر اللي كانوا مازالين ليا لا دال بلان، وغادي نشوف معكم كي درت حسبتهم. دونك بسم الله. كنا حسبنا، رجعوا البلان، كانت بقات لينا هاد الان 6 والان 7 هادي صغيره، وهاد سياش جوج اللي منهم دو زيليمون، وهاد لا دال بلان هادي. دونك انا حسبت الان 6. فوالا الان 6 هي هادي، فيها الفيل ديال 12، الفيل ديال 10، شابو ديال 12، لي باردو بو ديال 8 والكادر ولي زيتري. دونك لي فيل ديال 12 حنا عندنا لا بوتر ان 6 فيها من هنا حتى لهنا فيها 4 متر و 85. زدتها داك ليكار الكروشي ديال لي باغ 15 فوا لو ديامتر، 15 فوا لو ديامتر، وزدتها الريكوفرومون 50 فوا لو ديامتر، عطاتني هي 5.63. نفس الشيء بالنسبة للحديد ديال 10. العشرة دونك 4 متر و 85، زدتو 15 من هنا وزدتو 50 من هنا، عطاني 5 متر و 50. 5 متر و 50. بالنسبة للشابو ديال 12 هو كيكون عاطينا الان 6. فوالا الان 6 الشابو ديال 12 فيه متر و 80، وكنزيدهم كروشي ديال 15 فوا لو ديامتر، هي كترجع لينا متر و 98. فوالا عندنا منهم جوج. بالنسبة عندنا منهم 3. هي فين هي 3 تي 12. لا لونغور ديالهم ال ايت ايكال متر 80، كنزيدو كروشي كيولي متر 93 98. دونك منهم 3 تي 10 هما منهم 3، و تي 12 منهم 6 ديال لي باغ. دونك لي زاسيو دو بو قلنا كيكونوا جوج في لي فاس ديال لا بوتر. هنا نورمالمون خص يكون ديال 8، حيت عندنا تي 8 ديال 8. دونك اليمون واحد لا لونغور ديالهم هو لا لونغور اللي قلنا 4 متر و 85. مغاديش نزيدو كروشي والريكوفرومون. قلنا 4 متر و 85 منهم 2 باغ. لي كادر ديال 6 اليمون واحد، لا لونغور دو لا لونغور ديفلوبي هو، حيت عندنا الان 6 لا سيكسيون ديالي 25 فوا 60. دونك غادي يكون بلوز او موان غادي يكون يعني اكزاكتومون ايكال لونغور دو ريكوفرومون ديال ان 3، بلا ما نعاودو نحسبوها ولا نعاودو نحسبوها بالطريقه العاديه اللي معروفه، اللي هي هادي. كيفاش نحسبوها في اوتا ديرون جوج فوا ا بلس بي بلس 20.5 فوا لو ديامتر. حنا باش نزربو درت ان 3 لا لونغور ديفلوبي ديال الكادر هو متر و 62. فوالا متر و 62. وديال لي تري متر و 25. متر و 25 علاش؟ حيت بويسك هما عندهم ان 3 و ان 6 عندهم لا ميم سيكسيون 25 فوا 60. الكادر راه نفسه. بالنسبه للنوبغ ديال لي باغ، كما قلنا المره اللي فاتت غادي نديرو 12 فوا 12 كادر ليسباسمون 10،
في لي دوز اكستريميتي. دونك كيكون عندنا 14 24 كادر، هي 2 متر و80، كنقصو 2 متر و80 من 4 متر و85، 2 متر و20 باردون، كنقصوها 4 متر و85، وداكشي اللي بقى كنقسموه على 15 كيعطينا لي كادر. دونك هداك اللي عطانا كنزيدو عليه 24 ديال هاد لي دوز زيكستريميتي، وهو لو نومبر ديال لي كادر عندنا هنا. عندنا 41، ونفس الشيء بالنسبه لي تري، بويسك شاك كادر كيكون اكوتي ديالو اون تري. دونك فوالا هادي الان 6. الان 7 حتى هي فيها الفيل 12 10 او شابو ديال 12. ان 6 هي فين هي الان 7 25 ل 40 متر و 80 متر و 30. دونك بغيتو تشوفوا لي ديتاي تفيريفيو، حبسوا الفيديو وشوفوا. ندوزو للسياج باش ندوز لدار بلان حيت هي اللي مخدمتهاش معكم. السياج كما حسبنا لي سياج اللي الفوق الشيناج اللي كاينين هنا بحالهم غادي يكونوا نفس الشيء هنا. فيل ديال 12 فيل ديال 8 كادر ولي تري. السياج هو هذا هو السياج جوج 25 على 20. دونك هو هذا. دونك كملنا لي بوتر. دابا ندوزو لا دار بلان. دار بلان ديالنا هي اللي كاينه هنا، خارجه ب بورطافو ديالها فيها 0.60 مي الفيغياج غادي يكون داخل حتى لهنا بوغ لو كونتر بوا ديال هاد لا بورطافو هادي. دونك الفيغياج غادي يكون فيه 1.65 متر، العرض ديال لا دال بلان هي 1.50 متر. وإلا لاحظتو هادي هي لاكوب ا ديال اللي توضح هاد لا دال بلان الفيغياج ديالها. دونك لاكوب ا هي هادي. هاد هو الفيغياج ديالها. الفيغياج الفوق غادي يكون تي 12 اسباسمون 15 تي 10 اسباسمون 15، والتحت غادي يكون غرياج ديال تي 8 اسباسمون 20. دونك انا جيت لهنا درت الفيل 12. غادي نشوف لا لونغور ديفلوبي ديالو، وغادي نشوف لو نومبر ديال لي باغ اللي كاينين. دونك الفيل 12 كما كتلاحظوا هو الفوق هذا. دونك هو اللي من هنا وداخل الكونتر بوا غادي يكون لا لونغور ديفلوبي ديالو غادي يكون هو هذا 1.65 متر، يعني كيجي من هنا حتى لهنا 1.65 متر، ولكن غادي نزيدو كروشي من هاد الكوتي وكروشي من هاد الكوتي. دونك 15 فوا لو ديامتر من هنا و 15 فوا لو ديامتر من هنا زائد 1.65 متر هو اللي عطاني 2.01 متر. بالنسبه لو نومبر ديال لي باغ شنو درت النومبر دي باغ. دونك هاد لي باغ هادو غادي يكونوا هكا اون باراليل 1.65 متر. دونك غادي نشد هاد لا ديستانس هادي ونقسمها على 15 ليسباسمون اونتر لي باغ. 1.50 متر قسمتها على 15 عطاني عطاني 15 باغ ديال تي 12. دونك ندوز للتي 10. تي 10 هو اللي عندنا يعني perpendiculaire للتي 12 هو هادو. دونك غادي يكونوا في هاد لومبلاسمون هذا غادي يكونوا عندنا تي 12 واقف، تي 10 غادي يكونوا غاديين هكا. دونك لا لونغور ديفلوبي ديالو 1.50 متر، ما عندوش كروشي، ما غاديش يكون عنده كروشي. نومبر دي باغ غادي نشدو 1.65 متر ونقسموها على 15. دونك 1.50 متر في لا لونغور ديفلوبي. هنا 10 هنا اليمون واحد دار بلان وحده، هنا 1.50 متر في لا لونغور ديفلوبي، وهنا هنا 12 قسمت 1.65 قسمتها على 15 ليسباسمون 15 عطاتني 12 باغ. دونك ندوزو لتي 8.
تي 8 درت دو، حيت عندنا لتحت، عندنا هنا لا ناب اللي لتحت عندنا تي 8، هادو وهادو. هادو بجوجهم تي 8 بجوجهم ليسباسمون 20، ولكن اللي غادي يكون نبدل فيهم هو لا لونغور ديفلوبي، حيت وحده غادي يكون لا لونغور ديفلوبي، ديبا غادي يكونوا هكا، وكاينين ديبا غادي يكونوا هكا. دونك لا لونغور ديفلوبي هو اللي غادي يكون مختلف بيناتهم. داكشي علاش انا يعني فرقت بيناتهم. عندنا الفيل 8 اللي باراليل 12 الفيل 12، والفيل الويت اللي باراليل الفيل 10. دونك هنا 8 دار بلان وحده. الفيل اللي باراليل 12 غادي يكون لا لونغور ديالو متر 65، حيت ما عندوش الكروشي، سينو كان غادي يكون تا هو 2.01 كو كان عنده الكروشي. مي الفيل باش تفهموني، فوالا هاد الفيل هذا باراليل لهاد الفيل هذا الفوقاني عنده هاد الكروشي، هاد التحتاني تي 8 ما عندوش ان كروشي. دونك غادي يكون كيساوي هاد متر 65 اللي عندنا هنايا. دونك متر 65 باش نحدد شحال عندنا من باغ، كندير العكس. دابا هاد لاباغ هي اللي عندنا هنا باراليل، يعني موازيه ل 12. دونك باش نعرف النمبر ديال باغ غادي نقسم هاد متر 50، هاد لا ديستونس هادي متر 50 نقسمها على 20، غادي نقسمها على 20 هي بليز او موان عطاوني 10 نمبر دي باغ. دابا لي فيل ديال 8 لي باراليل ل 10 غادي نديرو العكس. دابايا باراليل 10 غادي يكون بحال 10 ما عندهمش كروشي، وباش باش نلقى النمبر دي باغ كنظن العكس. غادي نقسم متر 65، هنا خصني نقسم متر 50 نقسمها على 20 عطاتني 7.50 هي 8 دونك 9. هنا 9، وهنا اللي خصني نقسم على متر 65 نقسم على 20 عطاتني 8.25 هي 9، دونك هي 10. فوالا هادشي اللي لاحظت. دونك هكا خدمنا الميتري الفراياج ديال اون دال بلان. هي شاك دال بلان غادي تخدمها بالطريقه ديالها وغادي تخدمها بالشكل ديالها، مي اون جينيرال يعني هذا هو بحال كي غادي نحسبوا لي سوميل، بحال كي غادي نحسبوا لي دال بلان لي بالكون. سو سون دي حتى لي سوميل سو سون دي دال بلان كيكون عندهم لي باغ هكا. الاختلاف كيكون في لي بوتر ولي لونغرين ولي بوطو. مي لي دال بلان كيكون عندهم يعني لي باغ كيكونوا دي ناب، باش تكون واضح كيكونوا دي ناب. دونك نفس الطريقه كنحسبوا لا ديستونس، كنحسبوا لا لونغور ديفلوبي كنقسموها على لا ديستونس باش نعرفوا النمبر شحال عندنا من برا. دي فوا كيكون اونليو باش يعطيك لي سباسمون كيعطيك مثلا في هذا الكوتي في هذا الدال بلان شحال غادي يكون فيها من باغ، كيسهل عليك كتزيدو غير الكروشي. مثلا كيعطيك هنايا غادي يكون عندنا في بلاصه ديال تي 12 اسباسمون 15 كيقول لك 10 تي 12 مثلا. هو في البلان كيكون مونسيوني يعني شحال عندنا من برا، هذيك كتكون اسهل. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الفورماسيون ان شاء الله. انا ديطاييت خديت معكم ان بتي بروجي مي ديطاييتو بالبيطون ديالو بديغاسمون ديالو بفراياج ديالو. كنتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم هاد الفورماسيون واستفدتم منها ولو غير 30%. ان شاء الله في فيديو جاي غادي هاد لي كونتيتي اللي خرجوا ليا من الفراياج هذا
غادي نعطيكم غادي نشوف نعمر معكم ان دوفي. درنا ان ميتري. نقولوا هذا لافون ميتري خصنا مثلا جانا ان دوفي خصنا نعمروه. كي غادي نديرو نعمرو ان دوفي باش نعطيوه الميتر دوفراج باغ اكزومبل، ولا حتى في لي بيرو ديتود، ولا في الا كانت لا ميسيون ديالك هو تعمر دير لافون ميتري وتعمر لي دوفي، ولا باغي تعرف هادشي. وغادي نعطيكم دي ميثود اللي هنا غادي يكونوا يعني كيفاش تعمر ان دوفي بواحد مدة قصيرة، حيت كيف شفتوا المتر خدينا فيه وقت بزاف. المتر ديال خدمتي خصوصا المتر ديال الفرياج، الا في الواقع عندي طاي عندي قلت لكم هاد لو ديتاي هذا ديال المتر الفرياج كيدير منين كنبغيو نعمرو عندي كونط ولا ندفع عندي كونط، ملي كنبغيو نتخلصو يعني اكزيكوتينا هادشي خدمناه. دونك الفو ديطايي باش عندي كونط ديالك تخلص فيه. مي في لافون ميتري في لي دوفي غالبا كيتحسب المتر ديال البيطون وديال لي زوطخ زيليمون دو كونستركسيون اون ديتاي، مي فيغياج كيدير اون راسيون بارابور البيطون. دونك واحد شاك متر كوب كيما حسبنا في الاول حنا البيطون، شاك متر كوب ديال هنا مثلا عطانا في فونداسيون متري كروزور فونداسيون ديال لو ميم بروجي اللي حسبت معكم في لي فيديو اللي قبل. باغ اكزومبل حنا عطانا 13 متر كوب، لا راسيون ديال متري ديال فراياج اون بيطون كيكون يعني ça dépend ferraillage, ça dépend l'importance ديال لو بروجي، ça dépend l'importance ديال البروجي، يعني الشكل ديال البروجي. بروجيات عاديا كيكون تقريبا 100 بين 90 100 حتى 120 كيلو باغ متر كوب. دونك 13 متر كوب كنضربوه في 100 فونداسيون كيعطينا 1300 بلوز او موان. هكا كيتحسب. كنقدو نعمرو ان دوفي بلا ما ندخلو في الديتاي ديال متر الفراياج، مي البيطون كنديرو المتر الديتاي ديالو. دونك ان شاء الله من الفيديو الجاي نشوف معكم دوفي نكملو على هاد البروجي هذا ونديرو دوفي ديال هاد لي زيليمون اللي حسبنا، كيفاش نديرو لو بري ديالهم اكسيتيرا. نتمنى يعجبكم الفيديو. الا عجبكم الفيديو ديروا جيم تابوناو في لاشين وما تنساوش تدعموا لاشين باش نزيدو تحفزونا ونزيدو دي فيديو دي فورماسيون ان شاء الله. دونك تهلاو في راسكم. السلام عليكم.